الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 27 من أغسطس. خريطة دونيتسك تتحرك هذا الصباح في أكثر من اتجاه، لكن الصورة الحقيقية لا تظهر من نقطة واحدة ولا من خبر منفرد. فحتى الصباح نتابع سلسلة تحركات متزامنة تمتد بين المحاور الشمالية والوسطى والجنوبية. وما يجعل هذا التحديث مهما ليس عدد النقاط التي شهدت حركة فقط، وإنما توزيع الضغط بين جبهات متباعدة في وقت واحد، ومحاولة كل طرف تحسين مواقعه ومنع الآخر من تحويل تحرك محلي إلى مسار أوسع. خلال هذا الفيديو سنفكك الصورة بهدوء. أين تركزت الحركة الروسية؟ وهل نحن أمام تقدم مترابط يمكن أن يؤثر في خطوط الجبهة، أم مجموعة تحركات منفصلة لا تزال محكومة بالطرق والمواقع الدفاعية والمسافة بين البلدات؟ وفي الجهة المقابلة، ماذا يكشف التحرك الأوكراني في الشمال؟ وهل عدل خط التماس بصورة ملموسة أم بقي ضمن نطاق ميداني محدود؟ سنضع كل معلومة على خريطتها ونميز بدقة بين السيطرة والتقدم في المحيط والتحرك. إضافة إلى كل هذا، سنستطيع فهم الاتجاه العام من دون تضخيم كما جرت العادة، ومن دون منح أي حركة نتيجة أكبر من حجمها الفعلي. قبل أن نبدأ، إن كنتم ترون أن هذه الخرائط والتحديثات اليومية والمعلومات الإضافية التي يتم نشرها في الفيديوهات المختلفة ظهرا وما بعد الفيديو المسائي تمنحكم صورة أوضح، فإن دعم القناة عبر الانتساب أو لعضوية القناة أو سوبر ثانكس يساعدنا مباشرة على الاستمرار في إعداد الخرائط ومراجعة التفاصيل وتقديم هذه المتابعة بصورة منتظمة ومستقلة. كما أن اشتراككم وتفعيل التنبيهات يساعدان على وصول التحديثات الجديدة إليكم. أحبائي، هذه القناة لنا جميعا، ونتحدث بصيغة النحن لأن نجاحها يعتمد علينا. إضافة إلى ذلك، دعونا نبدأ مباشرة بالميدان، وسنبدأ من عمليات الجيش الروسي من جبهة دوبروبيليا. كان لافتا مع ساعات صباح اليوم تحرك القوات الروسية وسيطرتهم على هذه المنطقة الموجودة هنا شمال المدينة. القوات الروسية انطلقت من مواقع سيطرتها في أنيفكا، تقدمت وسيطرت على كامل هذه المساحة باللون الزهري. هذه المنطقة كانت تتمركز بها الوحدات الأوكرانية في هذا المكان وفي نقاط مختلفة على طول أحزمة الأشجار، وكانت تحاول إيقاف التقدم الروسي. عمق التقدم الروسي كان بامتداد كيلومترين في هذا الاتجاه، وبعمق تقريبا كيلومترين بهذا الاتجاه. الوحدات الروسية اليوم تعمل ضمن نطاق ليس بالسهل، يعني تحاول التقدم وتوسيع محيط سيطرتها في محيط دوبروبيليا، التقدم على طول المنطقة هنا وتشكيل طوق عريض بعرض كيلومترين في محيط المدينة كما تلاحظون. وهذا الأمر ليس بالسهل في حال يعني نجح به الجيش الروسي استكماله بهذا الاتجاه والتقدم نحو إحدى البلدات الهامة جدا بيلوزيرسكي في هذه المنطقة. اليوم العمليات تعد من العمليات الصعبة، وطبعا كما تلاحظون حين أكشف لكم هذه خريطة التحصينات كما تشاهدونها، هناك خنادق مضادة للدبابات تراهن وتعتمد عليها القوات الأوكرانية لمنع الآليات والمركبات والدبابات الروسية من الاختراق باتجاه بيلوزيرسكي. طبعا ربما سيحاول أو سيعمد الروس إلى فتح ثغرات في المنطقة هنا، ولكن الأمر ليس بالسهل. ولكن أيضا باتجاه آخر، على ما يبدو القوات الروسية قد تعمل باتجاه نوفو أوديان في هذه المنطقة، فيما تستمر العمليات باتجاهات أخرى. اليوم نحن أمام معركة في الجهة الغربية من هذا الطريق. هذا الطريق الذي طالما تحدثنا عنه يربط دوبروبيليا بمدينة كراماتورسك كما تلاحظون، والمعركة قائمة لنرى إلى أين ستنتهي. ولكن اليوم الروس بمشهد باختصار يتقدمون في الشمال ويستمرون بالاشتباك مع الأوكران في داخل المدينة، ويحاولون السيطرة في الجهة الجنوبية لمدينة دوبروبيليا. وفي المنطقة القريبة تمكنت الوحدات الروسية من السيطرة على بلدة كوشيريفيار. الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه البلدة التي كانت محور انطلاق للقوات الأوكرانية كخط أمامي باتجاه خط التماس مع القوات الأوكرانية.
الروس سيطروا على هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ تقريبا 2.29 كيلومتر بعرض أكثر من كيلومتر. الوحدات الروسية حاليا تعمل على التقدم والسيطرة في كامل هذه المنطقة هنا على طول هذه الطرق، الخطوط الصفراء التي تشاهدونها، للوصول وللسيطرة على ما يبدو إلى وصولا إلى خط الدفاع التحصينات الأوكراني. خط الدفاع الأوكراني الموجود هنا يضم أسلاك شائكة وخنادق مضادة للدبابات، وهو يحتوي على الاثنين طبعا لمنع المركبات ولمنع المشاة. وبالتالي تلاحظون أهمية خطوط الدفاع كيف تكون مركبة أحيانا. أما مثلا في هذا الاتجاه نحو ربيجني فخط الدفاع يحتوي على خنادق مضادة للدبابات وأسنان التنين. وفيما يتعلق بالعمليات، الوحدات الروسية تخوض معركة في هذه المنطقة ككل. اليوم بصورة أوسع كما شرحت لكم في القراءة التي في مقدمة الفيديو، القوات الروسية تعمل في نطاق واسع جدا على كامل هذا الامتداد. وهذا الامتداد يعني نراه اليوم تحركات يمكنكم إما رؤيتها كتقدم على طول المنطقة هنا على طول الطريق المؤدي إلى كراماتورسك ويربط كراماتورسك بدوبروبيليا، أو يمكنكم رؤيتها كتقدمات ميدانية محدودة. فما رأيكم أحبائي؟ وفيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، ففي محور جنوب دونيتسك القوات الروسية شنت هجوما مضادا تمكنت على إثره من استعادة السيطرة على بلدة يالطا. التقدم الروسي كان في هذه المساحة هنا كما تشاهدون على كامل هذا الامتداد بعمق 620 مترا بامتداد أكثر من كيلومتر وربع. القوات الروسية تنفذ هجمات مضادة مستمرة للوصول والسيطرة الكاملة على زيركا. التحرك الروسي هنا ليس بالسهل. الروس يحاولون قدر الإمكان إخراج القوات الأوكرانية من المنطقة واستعادة السيطرة كنقطة أولية أو مرحلة أولية إلى حدود النهر، ليشكل لاحقا خطا دفاعيا مجددا لحماية المنطقة. وفي الجهة الجنوبية القوات الروسية تقدمت في محيط ميرني مسيطرة على هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظون. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 940 مترا بامتداد 1.29 كيلومتر. العمليات مستمرة أيضا للسيطرة على هذا الجزء من النهر، من هذه المنطقة قرب النهر، ثم لاحقا السيطرة على هذه المنطقة الرمادية ومعاودة الدخول باتجاه بيدابني، وطبعا محاولة استكمال السيطرة على ميرني. فجزء من ميرني لا يزال منطقة رمادية كما تشاهدون. واليوم بصورة أوسع القوات الروسية شنت هجوما مضادا. فهل هو محدود؟ هل ينتظرون أمرا؟ هل هي خطوة نحو أمر آخر؟ هل ينتظرون ردة فعل القوات الأوكرانية؟ ما رأيكم؟ أتمنى أن تكتبوا رأيكم مباشرة في التعليقات. وفيما يتعلق بالعمليات في جبهة كراماتورسك، الجيش الروسي وسع نطاق سيطرته في محيط ري أولكساندريفكا باتجاه ميكولايفكا. في محيط ريو الكسندريفكا باتجاه ميكولايفكا كما تشاهدون، القوات الروسية على طول هذا الطريق بين البلدتين تقدمت وسيطرت هنا. هذا التقدم الروسي هو بعمق 830 مترا بامتداد كيلومتر ونصف. الوحدات الروسية على ما يبدو تحاول القيام بأمر هام، وهو السيطرة على خط الإمداد الموجود هنا، تأمين كامل هذا الطريق. لذلك المجموعات التي هاجمت باتجاه المستشفى هنا وباتجاه المنطقة الموجودة هنا تعمل على إشغال القوات الأوكرانية في هذه المنطقة في الخطوط الأمامية، ليتسنى لها العمل على تثبيت نقاط سيطرتها في هذه الاتجاهات لتشكل نقطة انطلاق لاحقا لدفع مزيد من القوات باتجاه ميكوليفكا في حال أرادوا ذلك، أو يحاولون إبقاء المعركة قائمة على أساس مجموعات صغيرة تتحرك وتربك القوات الأوكرانية. وفيما يتعلق باتجاه سارودويفكا، لا تزال القوات الروسية تعمل على التقدم في المحيط باتجاه القرية وفي المحيط الموجود هنا مع استمرار العمليات في محيط بسكونيفكا. أما في شمال دونيتسك فهنا المبادرة للقوات الأوكرانية. تمكن الأوكران من التقدم مواصلة عمليات التقدم في جنوب نوفي بعد السيطرة عليها بالأمس. وهنا أطلب من حضرتكم دوما مشاهدة جميع الفيديوهات
حاولوا أن لا تفوتوا أي فيديو، فهي سلسلة متكاملة تعطيكم فكرة كيف يتحرك، ما هو نمط العمليات الذي يحصل. التقدم الأوكراني كان قد أدى إلى السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الأزرق بعمق تقريبي نحو 3 كيلومترات وبعرض 2.5 كيلومترات، والسيطرة على عدد من المواقع الدفاعية الموجودة هنا كما تلاحظون. إضافة إلى ذلك هذا الهجوم واسع، يعني الأوكران أحرزوا تقدما هنا، ولكن الهجمات الأوكرانية تطال كامل هذه المنطقة التي أشير إليها. نحن أمام هجوم أوكراني واسع فعلا في هذا الاتجاه، وكما قلت لكم بالأمس يحاول الأوكران قطع الإمدادات عن كامل المجموعة الروسية الموجودة هنا، ولكم أن تتخيلوا ما قد يحصل. لذلك الروس يحاولون قدر الإمكان التشبث. وأريد إشارة إلى أمر هام، سأضع هذه المقاولة الإشارات على القرى والبلدات الموجودة هنا. تلاحظون هناك مساحة مفتوحة كبيرة جدا بين هذه البلدات، وبالتالي يعني الأمر ليس سهلا أن تحرك وتغطية والدعم ومقاومة التصدي في هذه المساحات المفتوحة كاملة. لذلك لننتظر إلى أين ستؤول الأمور. أحبائي، أجدد الدعوة لحضراتكم لدعم القناة بكل ما يمكنكم من وسائل، من طرق مختلفة. شكرا لكم دوما على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.